بسم الله سمينا وبدينا نغني فوق عربا مشبع احترام ومحني. اتل فيكن اوزاني وغنايا وفني والراس فرس مو كثرة كلام وتمني. مشاهدينا الكرام داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، تصوموا وتفطروا على خير، ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة من أمراء البادية. حبابك ود البلولة. حبابك انت والله. الحمد لله على السلامة وبركة ربنا جابك بالعافية. الله يعزك ويكرمك. بيقول أهلك ناس معزة وناس فضايل وراي، وهلي قبيلة شامخة كلهم مضايق. عربا باختصار ما بوصفهم غناي عشانهم يو تغني وما فارقي معاي. أنا يا الغر زيك ما لقيت في الدنيا. أيوة. غير شيمتك طبيعتك تستفز الغنية. الحيل. اسمك باقي للساكنين سهولك كنية مترابطين عليك ربطة أصابع البنية. أبشر بالخير. صح في بوادي غيرك في الوطن يا الغرة، لكن في البهايم في الردية وحرة. اي والله. سموك في اللغب بكردفان الغرة عشان خيرك مشتت في الصقايع برة. الحيل. يا الغرة الفلاتك ماسكة ضان والناقة فيك نسيم عليل لا مكيفات لا طاقة. فيك الفارس الفدية ما بتلاقي يستهوش وهوش كان السبي درقاقة. يا سلام. هطالك هطل لا ضر زول لا عاقة برة تحرك الكانت قبيل حراقة. أي. فيك العمعم الهضليم خضرته دقاقة، فيك الوز والصيد المرابع الناقة. يا سلام. أشكال الطبيعة الفي الكتب مغروسة، اتلفحت بتوبة وبقيتي عروسة. يا سلام. في قيم تحير من قديم مغروسة، غادك أهلك غادة العرب الأكابر روسة. الليل انقسم بانت بروقك تنتح، كم كوكب أفل غطى السحاب الدندح. الشاعر وصف روعة جمالك يمدح، قال فيك الغرين كل ما يغني بينجح. 13 صباح سايقة مرويق متواتي أرض قدارة طبال شتاء همشاتيا. رسمت جمالك في آخر حروف الآتية، عند الغرة أجمل من بلاد كرواتيا. يا سلام. 13 صباح والناس بخوضوا خوادة، الشعب والكبير في السير تقود قوادة. الساعي الحديد مشوش بي جوادة، خلاهن جميع في كتف شال زوادة. البارح بروقك تهرج الليل كله، ما تلاقى الرموش نو بالغميد يتحلوا. فجالك بريق قبلي وسحايب حلو، لا صبح قطاطي ولا شدر في محلو. السنة كردفان عماها خيرا باسط، والسيل ذاته للخور والودين قاشط. الراعي الزمان دايما موسطب وناشط، لا حس لا خبر قال لي يا عبد الباسط. الوطا سايلة ومساك في الفرع بتبلع، والبارود مناوي وناره ما بيتولع. راعي البرقة من صوت الرعد متهلع، والجوز ذاته من خبط المطر متصلع. من مطر الترية القشم فرهد قام، لكن الخريف جر وحسب أيام. الراعي المطر يزرع مكوع ونام، وتعبان المودر ماله في الغنام. تعالوا نغنوا يا الشعر العزاز نتباصى، يوم عرض الطبول نلبس شتم عواصة. الشنكاب بلدنا عليها ما بنتواصى، ناكلها بالملح كان كسرة كان قراصة. فوق كردفان الغرة راحة البال، وموروثات شيمنا فيها من قبال. فيها الصوت والدلوكة والشبال، وفيها رجال صناديدا برقزوا جبال. فيها وفيها خيرات كتار موروثة، فيها التقى والجرن المصوب والروسة. بلد حضارة تاريخ بالكتب مدروسة، فيها رجال بتاكل الحجر بضروسة. يا نعيالك جنيات بالكرم من شز، وفي كربينة والدردر نضقنا العز. فيك سعينة والجقل القماق متنز، وفيك حبوبة تنفخ في السعن وتهز. ربيت بعزك الغرة وفيك نشيط، دقت مسكت سلوكة وكمان حشيت. شغلت اجدادي تربالة وعليها نشيط، دقت سرحت بالبرقة وعصير نشيت. أبشر قوي، دقت ركبتك وجال الجرايد كان، ودقت جلبتها البرقة ومليت دكان. فلان الضحت في ريدة وبقيت هلكان، حالف نمسك دريبة ونجك جككان. الله يعزك ويكرمك يا أخي. الله يديك العافية يا ود البلولة. بقول عجبين نظم صالط، ومن عوج ما ببالي عجبين راي، وطايعين شريف وحلال. ما برد العوج من تب مو طبالي، غضب ولجة النيل لها الملعب. أبشر الله. أبشر. مكوك أخواني للواجب بتبوا سخاوة ومليانين سرف، فرسة وصباط ونخاوة. سلام. كلامي بقوله واضح ما في أي رخاوة، الما عنده كيف ولا سعي ولا خاوة. هاي. انتوا القوة تقال لن كيف يبقى تقروا قلوبكم قوة. الخايب تكسر رقبته كع بالقوة، الخواك نبشر بالنصر والقوة. ابشر. ليكن شاكر امس وقبلها واليوم هذا وايضا باكر. عيال بتفرتقوا العركم خيول ودكاكر، شوفتكن كده صف المزاج العاكر. ابشر والله. كده صف المزاج العاكر. شاعر بوزن النمط بقول بمعاني فوقكن عيال غدركم في السريات باني. باني. أكان سألوني فوقياتهم بتكتب تاني خطة جيتي في الحاجب وقول أخواني. أبشر والله. كتار قالوا نحن ونحن ما فيش غيرنا، لكن نحن هالواجبات وافر خيرنا. الله. نمشي مصنقعين لا من نلاقي كيرنا، مين كلابنا وبخاف من كلاب الغيرنا. أبشر والله. جخاخين وفي واجبك بيجوا بعزوك جرارك ست وكل واحد تلاقيه أخوك صاح طيبين وفي كل الصفة بسروك عيل في الحر شينينا يلاقوا عدوك. الله يعيل في الحر شينينا يلاقوا عدوك. انتوا اخواني ست ما فيكم اللي بيتدرج. تمسح لي اساسكم في الفراسة مغرق. نياضا حتى لونكم جاب سواد ومحرك شيوخ وملوك طيور شلوه وكرام ويررق. يا سلام. انتوا تقنعوا الدعجل عيونه فنجل تمسح لي. معروفين كرام ورجل. وقت تركب الفرس اللي غر محجل ابليس ذاته بركع بن حنبي بيتخجل. ابشر والله. ابشر ابشر قوي. انا ما قلت لك ما تخاوي او ما تسالم عيل ما تبقى للكل يا رفيقي مسالم. اكان داير تخاوي من معاي سالم اعزل ونقي راجل كيف اخوي والسالم. يا سلام. لي اخوان حمد المولى جرارك وبقنا عن من الخسر منحول. اخوي الحين تحور دائما بيكون الاولى النواي ضراعي الوالد عبد المولى النواي. ضراعي الوالد عبد المولى. جرارقا ندخل الوعر البيد بدبيبه جروح عدانا لا يوم ما صح. صبارين وسر الغيرنا ما بنحكيه والدايرين من خشم الاسد من جيب. صح. القريش. انا غرابي من دارفور وانا الشراقي وانا ود الجنوبي من الشمال الراغي. يا سلام. انا الهيص اللي بهطل في الظلام براقي، انا السودان منو اللي بقدر بطيق فراقي. ابشر والله. اهلك واهلي الاثنين اهلنا سويه، جنسك وجنسي الجنس الجذور قوية. صح. عزك وعزي واحد اخويا غير غبليه، انا عن نفسي شايف عب وحردي بليه. الله كلامك صح. اسمعي ناس نحن وانسي سردي بساهي او عجي بعيب تنفنسي. يا سلام. قل لي بسالك جت يا رفيقي المنسي اي قبيلة في السودان قبيلته وجنسي. أيوة. صح. صاحبا ما بعز الخوه ما تقول صاحب. أيوة. والما ضايق الخذلان اكيد ما مصاحب. ما مصاحب. خذلان الرفيق حكمة ودروس يا صاحبي خلنك تقيف تختار رجال الصاحب. يا سلام. رفيقي رفيق خلو وكتمة وهبوب وغبار، شيخ عربا عزاز نسبة وكلام وغبار. أي. وحط رب العباد الواحد الجبار، أنا خاويته شان ما بخاوي ذو البوبار. أنا وياك وأخوان من قبايل تانية مترابطين ونتفقد بعض كل ثانية. صح. الرابطنا في الدنيا العبوس الفانية حبل الخوة لا ما الله صناحة المانيا. اوعى ترخص اللخو، اوعى تنكر زينة، اوعى الذكر في الونسات تمرك شينه. اللي بتقوله قوله امامه في ودعينه، يشاهدك بعيونه ويسمعك بضنينه. واللخو ذاته ما كل ذو لخو بيتخاوى. أيوة. اللخو عزة من المية نقينا قاوة، ما دام النخل بلد التمود والجاوة خد حر السيوف القطع كله مساوى. اللخو في الشدايد. أيوة. والليام الكعبة. أيوة. وكنز الخوة ما ضحكة وملاهي ولعبة. اللخو بينفرس تحت الظروف الصعبة والصلبة بتعرف زينة تحت التعبة. أيوة. خاوي الراي واحد ونظمه ما بيتقلب، ما تسمع قصص فجم لهايب وتلب. البد القليل بد الكثير كان جلب، والراجل لسان موجخ خدوم وجللب. غاية الدنيا كان بتدوم لحسته نعيمة، والغنى كان شقاوة شقاوة جاري عنيمة. نفسي رضية يا الأخوان والله عليمة بالزول اللي بعرفه وما بعرفه حميمة. نحمد ربي بالأخوان معمر سوقي قرح جت. وما فيهم فشنكي وسوقي. الله اداني اخواني وكمان محشوقي، نقدل ساهي ونشنق ضحية وطقوقي. يا سلام انا خلص له ما حامد عصيرا جرد، الشرقي ديك ملابسه وبنقذك كان حرت. يا سلام. عندي الليد وسارية السحاب الخرت، والفارس اللي بخاف لوم الضمير ما خرت. ما من غني في البنوت نخلي رفاقتي، والغنى والنميم بحلالي ساعة فاقتي. بيني وبينهم الاخوان قوية علاقتي، وجيزان كردفان فوق انسرح بيناكتي. دكت ركزت في الدار وسمحت السي، ودخ خلفت في صنقر عدوي كي. دكت مجالس اليادوب صغير وني، ودكت رقدت في صحراء وفيافي وصي. شلت الشكرة في الكرن السلاح بعوي، بجول فوق عز باسم والشنب متلوي. اتنين في العبوس ليهم محالة نسوي لهم اخواني، والجهل الخضيض بضوي. والاخوان بيتحدوا القواسي عشانك، بيسووا المستحيل عشان يزيلوا حزانك. انا اخواني اقعد واستريح في مكانك، بوريك ليهن بس اديني ثانية اضانك. انا اخواني كيف رزع السواري كفوف، الساكن الشرق والغرب داير يشوفن. كيف لبن المخرفة في المجنزر جوفن، الروح والعمر مبسى ونص معروف. كتار اخواني ما فيش داعي لاسماهن، حظ الهبة سعدوا ونال ثواني لماهن. ديل تاج راسي عاليم ما في عالي معاهن، ديل بيفوق ريسينن تاني إلا سماهن. كثير في الدنيا والطلحة ضقت بلاوي، ضق صريت وحليت المربط لاوي، ضق شقيت باتهم عجاج اللاوي، ضق جالستها التبرم ضميرا هاوي. أنا في الدنيا لاقيت السفيه والعاطل، ولاقيت الوشيك في واجبه مو متماطل. شفت كتار والنوع اللي بسف والساطل، وشفت الكرم زي مزن السحاب الهاطل. لاقيت المحير بالفكر ردمته، ولاقيت الشرب عرقي وسكر ندمته. لاقيت أي نوع والعندي كد عدمته، لكن عمري بيت العمرة ما هدمته. لاقيت ناس جرارك وديما ليهم باع، ولاقيت ناس بتحمل أجمل الأطباع. لاقيت ناس مظاهر بالقروش تنباعوا يا أخوي، باختصار قابلت أي نواع. لاقيت التعزمه يقول لك السع ماكله، لاقيت الضيوف ويغوشوا طيرا عاكل. لاقيت البضيق من الله ليه بشاكل، ولاقيت المروق بانبساطه وتاكل. لاقيت المنافق والصدوق في نظمه، ولاقيت زول مفلس والخلق بيضهدمه. لاقيت الصبور والشيل كاسر عظمه، لاقيت اللي بغش الناس وبطفس قدمه. أنا يا والسماعين الدهر علمني، وراني الرفيق اللي بالسمح كلمني، وراني اللي بحزب الموقف اللي ألمني، وكثير خشيت مواقف والإله سلمني، وراني الأمانة أسلمها سلمني، وراني السماحة الصافية ليش ظلمني. اتنين بيهن الخالق البشر حلمني، نحترم الكبار والعالم اللي علمني. علمني الزمن درسا محال ننساه، نلوك الصب على الظرف الأليم وبساه. رفيقا دمدم والشين والعوج دساه، بحسي بروح روحك وخاصتك خاصاه. هنا بقصد محمد اخو السبيب داكن، الشلبي العليه جهة التكيلات ساكن. حضار القرض مفرع دروسني، لكن بكفت اللي بيلفظ ظرفه مو متراكن. انا يا حروفي داير جدك مدحة، كان ما بتقدر انت وفنه تبا وجاكن. وسيف البلول الديمة رافع مداكن، يا دعي يا شكرا ما داير معاكن. لفيت الشرق لفيت البلد من الشرق لين بادر، ما لاقيت نظيرك يا نظيرك نادر. للجار والعشير بالشينة ما بيتبادر، مكانك عندي علم بالإله القادر. محتار في النكذبه والنقول عشانك، يا الشلبي المثل طوف الحجيج ضيفانك. أجوادا تجود بروح عشان أخوانك، قضية الدم تحلها يا بكريك بلسانك. يا سلام، الله يعزك، والتحية للأخوان كلهم. يا سلام يا سلام. لك التحية أخونا القريش، والتحية لكل مشاهدي أمراء البادية، وتحيات لأخونا ضفع الله محمد العجب. وبما إنه القريش كان بيتكلم عن الأخوان وما الأخوان يقول لنا مجادعة، ضفع الله محمد العجب قال سألت بروعة معقول أصله ما وراك بالخير، نحن دائما في خبر ذكرى عمار الدنيا يا الأرباب ولا غراك، وكل ما الفرس جابوا خبرها كف بطرك. يا سلام. قلت له بالحيل جاب لي خبرك وصلوا ما دساك سلامك وصلوا بالحيل عجب نغنى. صح. يكرمك الله يا شلبي الكبير، معناك وهم الدنيا يا لا تشوف شيء ولا يا يا سلام. المجادعة كيف انها؟ المجادعة عبد والسالم له التحية، رسل لي مربوعة وقال أميرة بادية لا نطقت قبيح لا عوت، شوفوا وياها يا ود البلولة سوت اللي لهم ولا بشر مياه لا تقوت، عاشقه كان هبشته قبيل بتلقاه فوت. قلت له بتضوى وتقاب قتر ما موس سبيدر لاحنا في الجنب الشمال وتموت. من الطق حجلها في المشي بتتموت وحاتك يا رفيق الحارة نصنا موت. قال ما هي قريب. عنقها بالتيل زارداه عد من يخابر دخشن بد رجعت وارداه. من خابر. الربكت حواسيه والقلب هارداه عاشق جنة بالشحتة في كدي وطارداه. يا سلام. قلت له بنات افكاري دو بيت عفيف سارداه فوق الصوت قمريت الفروع غارداه. يا سلام. ما يقلمه بشط الجبل فارداه وصبرك كان مو من دولتين جارداه وقال خلقة باري. جم العوت بانو نجرها شتلة باوغا مزقية وغفيرها حجرها. عيال مع شوقك الزاد منه نفسه زجرها شوقك عبى شرياني وكبتيه فجرها. قلت له بكيرت القام درت ديرة قرايب وهجرها شوبة حجيم وفي الدو المجازي كجرها. المعشوقة نفسه مع المقوت كاجرها قصبت خور سيتها مع الدغش فاجرها. قال شديت البرنس الفضل بحور خزانك ولا المنصفار التبر عاطو الزاني. يا سلام. أكان خلوني على العرش الخضار جيزانك وواجه دغري في الثورة وبدوس كيزاني. يا سلام. قلت له ديفت المن حركة الناس كتر فزازانك أمشي مخير الله وبالغ في مزازاني. أمشي مخير الله. انت عليك كتري للخلق يا كون علي يبيت في الشعر عززاني. اي والله. قال الرشامة كيف ضرب الطيور في أعضاها. أبكي ونوح وهجس ما سمعت صداها. القاسيالي في الرد إلا تلقى فضاها كم في ريد ناس فروض علي قضاها. قلت لأمها بدري شيبتنا الكبار ما رضاها وسع هذا نص العالمين قارضاها. بعد أرواحنا فوق ضرب الخطر عارضاها هي اللي بتقول ونحن ننفذ الفارضاها. قال العشاق في سفن المهاجر غرقوا خدها ساطع التبر اللصف في عرقه. في شوكة أعضاي من اللهايبة حرقوا لذته ما زال البرش في حلاها تشرقوا. يا سلام. قلت له بريد الجفر مسك اللدين وفرقوا نزل مقمح القناص قدروا ما يرقوا. قلبي كان مأمن وما في بيت بيسرقوا عليك ما نطلع لمته فيه وحفر يرقوا عليك ما نطلع لمته فيه حفر يرقوا. ما سعياني متبورة القديم الراسي وما بتراعي للبينات طبعها قاسي. أو يا والله. ما بتقول ده تمرحي وشريك احساسي زي حمد وقراراتك تقشط راسي. جات حاكتني قالت لي بكره مسافره شايله ملامه امريكا وشروط الكافره. قدلت والنعم فوق العبايه معافره كيف قلب السيول في المناقل لافره. هلا هلا. قالت من نمي قاطع نعلق عافيه. وقالت عني في الصد ذات زيك ما في. قالت فوق عيل بعرف حروف الغافي انا كان ما بحبها موت اموت والقافي. لا حول الله داك جمال اللي خلق لا كان وداك خد بيجهر وما يقنع عسان اداك سلطه ساري غرارة اي مكان وانا اديتيني منك مرضك الشريعه. جمالك قاطع الشك يا الشبيه قال له امي ذاته قالوا زمان مكمله حله. شافها بتاع لبن يوم جاته بيبستله ركب في حمار ولا فات لا نظم لا تدلى. اقول لها ليك مشتاق شوق يودي الهرف بتقول لي مو ظاهر عليك الشرف. اقول لها مت من الريد وبعدين عرف بتقول هس حبيبي ان شاء الله بعد خرف. هلا هلا مهرة فارس العركة من حاس الندل. حي ما بينجل بشوف ساقه وسبيب الهدل. من يوم شفتها وجات بالعصر تتقدل للعين تاني نامت على المزاج العدل. صدرك موج مقلع يا مسوادي غدافر نغمك لود وكفلك في قماش ويعافر. والدك مانع المرقة ومحرس كافر شوفتك تغلب جنبك مغيم ومسافر. أقول لها عندي مسخانة الغرف حلالة. بتقول لي أو أكتشكي واحد الحالة. أيوه. أقول لها حرف راجع عليك تقول ملالة. أقول لها دار أشوفك هسي بتقول لا. أنا بكتب لها النم الجميل إعجابه. وهي بتبخلي بالطلب البسيط بتاعه. أنا غنيت للعشاق حروف ربابة وأنا حييت قدام ديل وحي جابه. أنا قاعد بحيي. ماشيين في الطريق صادفنا لنا بنية سنها برق وردافت تقول مبنية. فمها يبشنا بيفتح شواهنية كبدة نوق مدفربة بالنجيضة ونية. سمح والله. أقول لها تحتمت فونات غنابل اللغم بتقول فرشي لظى وصبري زي تنجغم. أقول لها هذا من وين؟ أيا جميلة النغم بتقول شوقك انت ورسمي مني انتغم. ساعة الزول ده نقرش والدرف فنجاطه. حسيت قلبي عادته غمرته وإحباطه. مرضنا بيلها اللهج اللذيذ ومشاط درع ارواحنا في بريه ودرجة ربنا. بيض الله وجهك. فصك نطة يا القصب الملت مطمورة ما يجيك ما يجك عند عتمورة. اي. اللي بتقيف معاك بالدهشة جاي طيمورة كيف ساكن المويلح وساكن المعمورة. المريد عاقل يا تليم ما فضل. ابوها نجيف ضيف بحلف طلاق تتفضل. شفتها واقفة غسلت باقي صبري الفضل شان ودينا كال ودعيني لا ما تفضل. دحين عاينت شفتها في النظم تتبسم. بتنتني ضحك كدي من نصها وتتقسم. قسم. خدها سادة ناير قمح ما هو موسم وعاشق عافية ما بتطب ديما مقسم. شفتك واقفة حسيت كبدي وانقسمت بقيس ساكت بسمت الدنيا كلها بسمت. يا سلام. خدودك سادة لا نقشت لا هبشت كريم لا توسمت لوحة وفيها أشكال الطبيعة رسمت. يا سلام يا سلام. مرض الله يا الصائف فكيد عسر له صابر وكاتم. ما قلت لي احد في السر. البريدة قلبي متلف وأثر له فيه وبغني كدي يا عبده وتكسر له. مرقت بالعصر لابسالة توب هزاز البنضم قطع نظم واشتغل هزاز. العين قلت زي عين الجدي الفزاز وجيت خلقة الله مجمل الحزاز. ما قالوا لم تاني الفريق موسر له شغل افكارنا طامس قلبنا وخسر له. اكان مولاي طريق لي صعب يسر له عقبان تاني ما في شيء من هذا يسر له. مرقت بالعصر بالانجليزي الزينة اظنها جاية قاصده التفنه وتازينه. في المشي بتعوم بزدير عوم والزينة وكان نظمت كمان طنبور نغمته حزينة. بحس من نومي بلبس بالقلوب نعلاتي ببلع ريقيا بسكو وناش في لهاتي شقالنا بطلع لكن برضه خطر حياتي مرات الظهر قاعد بصلي ثلاث. على الدنيا تفرق يوم يوم بتجمع يوم تديك ويوم بتشيل ويوم بتطمع. ايوه والله. درب الريدة بالشقا والعذاب بتلمع كثير الببكي من غير ما عيونه تدمع. يا سلام. عيونك فوق عيونها فلان نمرد قبلنا الشاب دينك لحظك عين موارك دبل. يا سلام. راجلك تاني في حبل الوريد بنشبله يا خليك يا باقي حبل فوق حبل. حينا من عيونك وحاجبك المقرون وحي على خديدك والخشيم والنون. حي. بسمتي وفر فاطرك وانشهر مسنون قتلت 8 والتاسع طلع مجنون. اقول لك حاجة ايام مثل المجمر لونك بتكتليني بس بيهوني. اكبر لي صلاتي واقول مرق من كونك اقرا الفاتحة واصحابك وذوق تلقوني. عيونك ديل بكتلة لو سمحت اخفيهم بكتلني وكان خلني ميت فيهم. صحيح. ضلوع وقلبي يا المرناعه تفيتيهم باقي الكبده والفشفاش تعالي فيهم. عينيك موت قربك ينا بعدك نار جهنم وموت. ما دام اصله يوم ما امشي يا هو الموت حرام قلبي لغيرك واحبك موت. خطت حنة الضحى والعصير طبقتها وكان حضر الزمن تاجوج كان سبقتها. صحيح. أدت قلبي قدات والكبد دبغتها والشقة شمال ضلع القصار طبقتها. يا سلام يا سلام. منتصف النهار القايلة خطت سير ورسمت ليل ويري وردات وضرب الطير. وراها قيامة في قيامة وأمامه خطير اللي بتلاقي يري من مرقو إلا يطير. أكان في السلام يدي لمس يديكي بتكهرب وفوت وقلبي بيرقد ويكي. إيكي. غير ما إنه نايم صاحب أهلا بيكي يا ترى هل بيكون نفس اللي علي عليك. أقرب منك الروح ترتعش من خوف أبعد تاني تشتعل ملهي في جوف. أنا يا روحي بروحك حنونة ولوفة باقي الكعبة لي وفي حياتي بطوفة. أحس بيك بدتي بتنشق وقلبي بدق ونار الغاز دي بق بق في الجسم بيتبق كفل خيل وديس الليل وفي النص رقم يوصلك كهرباء ريت في الوتين ويتمد. في قنينة غنوات الغرام يا جاهلة جاهلة وشايلة دبابات كبار ما سهلة. صحيح. سهلة بتمشي تتحرى انتحاك الصهلة قارضة 8 شكرية و3 كواهلة. طيب تكون بلبع حتى ثاني من عاد النبي. عيال القمر اللي عليك دار السبوع واكمل لي. عليك الغافية لا بيتشح ولا بتتملي. عشان مولاي من ناحية السماح اكمل قصك يعني موت من الوجع واكمل. لفيت المداين والضواحي وريفة واليت الغوافي واكتفيت بطيفة. الظبية المدرجة بالعتمة رديفة تجفاني وتكتر في النفور بكيفة. مربوعة ومبربحة في المتاني رقيقة. الحلو كله عندي مخلياهم رقيقة. شدة ما علي دكتور تفارقي حقيقة بقيت ود العشيب بسمع لكل دقيقة. نفسي أشوف عيونك والخلايق نايمة بالأشواق والروح المطولة صايمة. صح. عارف إنه ليمك مستحيل في الدايمة لكن ما بخليك كان تقوم القايمة. والله لكن ما بخليك. من كتر هم المتبرة شابت. هي. تلفت ذاكرته وباقي لي شمسها غابت. هي. من كتر الجروح من زمن ما طابت تقول ما كل حد مسكين ودعوة صابت. عيون الضيفة تقتل اتجاه ما تبصرت في الصهلة وميا قل رايل الحص. كان قدلت تشيل قدم الحمام وترص وكان بسمت تقص تمرة فواد النص. يا سلام. ناقر قبقب القام بالرشيد مصايد عليه نظمت بحر النمر. حروف وقصايد. صح. اللي مرضنا بيه ذوقه وسماحه زايد زي ريش النعام هضلم سبيب والقايد. قصبة وقايم دي فتريل ويفلت من حركة الحايم. الخلتني نيتي من اللداي الصايم فرقها ليد في حي والقيامة القايمة. يا القايمة الصغار يا دوب لبستن طرحة باريت كان نسيت عربي وخلاي والسرحة. صحيح. براك ما في سعادة على الوطن من طرحة غير كان ديننا ناقص وما بندوق الفرحة. بنت الوارث العز والكرم والمنع نفسني فيها نفسها لسواي أنا قنع. الما صوت الفير والبدر مقتنعة لعبت فيها لعبة الحوثيين في صنعاء. يا سلام. ما وردا برايدك من حروف شكية ما كفاك قلبي الفاتح ليكي تكية من قلوزك القعدات بقت متكية زي حتف الضراعي ورقبة الجوكية. يا سلام. المعجونة بالطيب والعسل والتمرة دنها منه بس كركن شارب خمر. السموها في الصيد البعامل الحمرة فرقها ليدة في حي والقيامة الحمر. الله يفرقها ليدة في حي والقيامة الحمر. أمير تجيل زهرة بابل المياحة يا حسن بكلام قلبت فرحنا مناحة. ماني براي معلق في الملانة سماحة وكتار القج شرك الريض صدق. مشتولة جنينة تكون يا رايدك قلبي مو ساكت مألفوني. أهلك كان بوني كزوج بجيبك بني حرم ما بفارقك عيلة فارقة. جيدك صيد وديسك ليل وخصرك ناحل جمالك فايت البنوت كتير بمراحل. صحيح. صدرك شال والطرف المحور كاحل والخضلة وحط الضفة المقابل الساحل. يا سلام يا سلام. تحيات ومحبات وتقدير لمشاهد ومراء البادية، وكانت حلقة جميلة في حضرة أخونا الشاعر الأستاذ حمزة ود القريش وأخونا الريح ود البلولة. حبابكم وهلا بكم ومليون مراحب وتحيات بلا حدود لكل مشاهدي أمراء البادية. حتى نلتقي في حلقة جديدة من أمراء البادية، دمتم في أمان الله. Thank you.